رسائلكم. اجروا ليا، رحت نغسل الماعين، جيت لقيت الفطور هبلي. Les commentaires. ان برا متخافيش normal. كاين الأكل السريع وهذا الأكل البطيء. ال plombier كي يخدم في دار نسبو. التعليقات. نسبو. أو زيد باطل باش ما تنسأش. بن حنين مسكين غير يوزع في القلوب مجانيا. الجزائري كي يمرض بلا قريب. كل الفلفل الأكحل وشم تقاشرك. أدهن بزيت الخرشف وشحم الفر. اشرب حليب الدبانة. كل الدلاع المشرشم. دوش بلاسيد. اربط راسك باللفت والنعناع. اشرب لبن النعامة. السكن الريفي كيفاش لازم يكون؟ أرواح أنت وقنع تعونا بتصميم كيما هذا. Les commentaires. ماشي كيف هذا تلقى فيه أربي زوج عباد، بصح عندنا لازم دير حساب قدور ومرتو وولد ولادي ولد وختو المطلقة. هذا تاعي كوبل. حنا عندنا تلقى عنده 12 ولد بسيف يدير فيمة. أواه باش تقول عليه سكن ريفي لازم يبوان الياجور. حنا يضربلك دلة ربع شنابر ويجور يخليه يبوان ما يلبسوش للبرا وطاقة مغلوقة بلوردي مكسر. هذا هو سكن الريفي. أرواح قنع الكهولة عن الأبطال الأعزاء. في دزاي قبة ولي صالح دايرها. حنا عندنا السراق ما يصعش عندنا. كل واحد فش ينقى سننه. التعليقات. جملة يمكنك سماعها. يديرها في المسجد وقت الجمعة. حبيبي وين راك؟ راني في المقبرة. واش راك داير ثم؟ رح نزور جدي الله يرحمه. مد. لألا ضاقت روحه عيطلي قالي أرواح شيخ شوي. لن أتزوج فتاة تترك أهلها لتعيش معي، ستتركني كما تركت أهلها. التعليقات. ديكارت وما خمش فيها. استنتاج رائع. هذا حاب يسكن عند نسبه. تسطل بعد العصر. نصيحة من ذهب. فيلسوف مجتهد. رحت انخطب حطولي جنحين واش معنتها. Les commentaires. راهم طايرين بالفرحة. معنتها طار لحمام أموح. معناها طير علينا. عروستك الطير. معناها طير وجنح مؤتديها. معنتها ليوم اطيرولك راسك بالمهر الهرب وخلاص مدامها حالة سخونة. هذا هو القماش عجبك الحال ولا ما عجبك شدر الجناح وطير. أنا لو عايش في العصور الوسطى. وصلت المعركة ونسيت السيف في البيت. التعليقات. حدا معه سيف أو سكين زيادة. كنت هنسى المعركة أصلا. تكون آخر خرجة من البيت بدون رجعة. حارب بصباعك. كي تنطريني لحديد وتشرب الحليب تاع الشكاير. Les commentaires. لحديد والحقرة. هذول يقلك نطلع بزوج حبات بيض ورطل شوفان. يأجوب ومأجوب. تترن وتريبيري بلمحمصة. هذا كزيمودو حارس نوتردام. ويا رب ما يشوفها شبابا. Les commentaires. هذا تصلح نديرها في لأسيتي. هذو كيول عندك ولادي افتكنتي وتشريهم. من يدخل لك دراهم؟ التليفون؟ أح أنا نتكسر. الصباط أنا نتقطع الله يسهل. الشرجور؟ من لا أنا نتحرك. الكتمن؟ أنا تبالي. هذا هو مومو الواحد يفسد.